كورنيش. بسم الله بسم الله. شلون السياقه بالفلوجه يحتاج لها رجال الفلوجه. السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. تعالوا وياي اليوم رايحين للفلوجه. شنو عندنا؟ نرتب السياره ورايحين للفلوجه على واحد صديقي يعرفه، صديقي اللي هو شيخ بلال، دكتور بلال. تحيه بلال الانباري. حاليا احنا وصلنا سيارة الصعود على مشارف دخول الفلوجه. وهذا مسجد سيدتنا عائشه رضي الله تعالى عنها وارضاها على الطراز العثماني، اي يعني تركي عثماني وتفرد يسي. وبعد ما كامل بس ما شاء الله ماشي مراحل متقدمه. وهاي الفلوجه ناخذها هنا نلفه. هاي جامعه السراج، ما اعرف بس جامعه السراج لا اوثق لكم. وهذا مدخل مدينه الفلوجه. والحمد لله على السلامه. يعني ما طولنا، الطريق قصير جدا حلو وعدل قبل. يعني اذا عدت اروح الكلية احتمال كان اطول اكثر، بعدني احتمال ما واصل والله. يعني فور ريال الموضوع. و هسه ناخذ من هنا على اليسرى. طبعا قد اجي للفلوجه بس ولا مره حفظت الاسماء مال المناطق. يعني هذا حي مدري شنو، هذا مدري من، هذا شارع 60 مدري شو يسموه. طلعت سيارتي بها بنشر فلفها يم المصلح راح ننزل هنا نتريق. حي الشيخ، مرحبا المليون. شكرا شيخ بلال. حيو. هذا مكان ما مثقفين. اكو طلع لي اطلع منه. حج هنا ما خالف اني. حجي جيت امشي 120 ضبط قدامي دقده. لابس حزام. انا فاني شفته نزلت. شفته ايش فيك تمشي خطيه؟ ايش قد والله 50,000 سويت فيهم. سويت بيه الضابط. قلت له بس والله ما يصير هيك. قلت له روح هذه العالم بدها تاخذ، يعني بدها تاخذ هذه، يعني انت وين راح تروح من رب العالمين؟ فعلا والله. هذه اموال بدها تاخذها بغير وجه حق. لا وانت شنو اللي سويت؟ يعني انت كنت بالسيطره، كنت بالسيطره. قلت له هسه احنا وين واقفين؟ ما واقفين بالسيطره. يعني المفروض ما يحاسبك، المفروض ذاتي قاعده تمشي وشافك والطريق. هسه فرض انا مخالف، مخالف حتى اذا انا مخالف. اولا مكان السيطره بعدني ما دا امشي. مثلا لو مثلا الطريق رئيسي دا امشي كنت امشي سرعان بالسيطره. انت بالعاده شوفك تلبس حزام. لا ظل لابس حزام، اصلا رابطه منها من ورا قبل حتى ما انسى. اسحبها هيك شوف. اقول لك انا لحد هسه ما حافظ الاماكن. حافظ بس 60. هذا استوعب متوهم بيه. شلون متقسمه؟ ردفتهم. من تدخل يعني القاطع شمالي يمنى. حلو، شمالي وجنوبي. هاي من ناحيه شمالي، هذاك الجنوبي. يعني هذا الشمالي هسه طبقنا بالشمالي وذاك الجنوبي. وعاد الشمالي يتقسم احياء. طبعا احياء. وذاك هم مات احياء. هذا الضباط الاولى. انتوا شنو وين قاعدين؟ بالجنوب من ورا الصناعه. شو اسمه الضباط الرابعه ذاك. قلت له ودينا على مكان شعبي، جابني على هذا. الله عليكم هذا شعبي. شيخ بلال ليش الاحراج؟ جبنه زيتون حبيبي. اريد مكان شعبي. جبنه زيتون الريوق رقم 2 بدون ما يدري شيخ بلال. ما يدري انا صالة كاهي. استاذ بلال يعترض على تصويري، تقبلون؟ قمر خفايف، ما ردنا نثقل. وهاي ما ادري شنو هاي جبن، هاي زيتون وهاي جبن. يعني اريد الفيدباك عاد من عندك تذويق. هاي طلعت طيبه، لبنه بالزعتر شنو يعني بيها شويه نكهه سبايسي لذيذه لطيفه. هذا الشاي مالته. مطعم فكرته كلش حلوه، عباره عن بس جبن مربى زيتون كاو جيمر، ما عندهم شغلات قلي. وصاير مكانه بهذا الشارع. ما اعرف بحثوا عليه وان شاء الله توصلوا له. لقيت خوش مكان يم 99 جرل، قبل 99 جرل. شو اسمه هذا الشارع؟ شارع الثرثار. بعد ما كملنا الريوق متوجهين للصناعي نشوف شنو اللي راح ينطونا اياه من اسعار، ايش قد يكملوها السياره، ونقرر اما نشتغلها واما لا. صاحبنا الجايين علي صاير في مكان مال لوريات كلش تشابه. والعب والله قوي شغل دق. ايه عافيه. طلع هذا المكان لا شايل ولا شيء، منتهي شيخ بلال بالشارع. يلا هين هم امشي لقيناه. طلعت من يمهم واني ابتسم. ما قصروا كلش، ما قصروا.
وبس طلعت تاخذ وقت ويحتاج، يعني انا ما محسب الحساب، فيحتاج ان شاء الله يمكن نجيها السبت، نخلي السيارة تاكلها 3 ايام الى 5 ايام. هذا اللي يريد راح اخلي رقمه يجي عليه يشتغل يمه، يقول له من طرف منذر او من طرف شيخ بلال. دم بالاخلاق، راقين معدلين، يوجبون ما يقصرون، والله والنعم منهم، الله يرزقهم ويفتح عليهم ان شاء الله. بس شنو وقت راح نجيب السياره؟ يوم السبت ممكن، تبقى يومه 5 ايام، بس شنو ترجع سياره جديده. يعني هاي تقنعني كانت مبلطه؟ هذه كانت من اجمل الاحياء، يعني ارقى حي بالفلوجه من حيث ترتيب الطرق والارصفه والتنظيف، يعني قبل احتلال العراق. لكن بعد احتلال العراق فتره الامريكان مسكوها، كانت مغلقه بس الامريكان، بعدها العمليات الارهابيه وغيرها كل اللي جرت فيها صارت مقرات فيها. اي فصار خراب بيها واهملت من الدوله، ولا زالت الى الان الدوله مهمله لها. وبقت على هاي حطتها. اي على حطتها، لان اكو مكان قديم نقدر نفهم بيه شنو شلون كانت؟ 70% من الاملاك مالتها تابعه للدوله للبلديه، نقدر نروح عليها هسه، نقدر نروح. اكو مكان قديم؟ اكو باقي يعني اجزاء من عندها، اثار تعطينا فد نظره عن شلون يعني كانت. شلون كانت الطرق مالتها. يلا بسم الله يلا. بس احنا من قاعد نمشي نصعد وننزل نصعد وننزل، يعني مستحيل تتخيل انه هاي المنطقه كانت مثل ما يوصفها شيخ بلال، يقول كانت عباره عن يعني كلها ارصفه مرتبه والشوارع وكلش كانت مرتبه. فما اعرف تحسون بالقصات مستحيل تتخيل. بس شنو قال لي؟ شوفوا هسه المحلات متشابهه، البناء متشابه، فهذا يدل على فد ترتيب معين. وهسه احنا راح نروح المكان ممكن يعني يوحي لنا شلون كانت قبل. طبعا داخل هذا الحي الصناعي اكو مسجد، ورا بكل مكان بالفلوجه اكو مسجد. ايوه شلون؟ اعتقد هاي اثار قصف، يعني مستحيل كميه الدمار والتخريب اللي هنا. يعني هاي احتمال وقع صاروخ مو ترى مفلشه. شوف هاي الارصفه يعني من بقايا هاي، يعني هذا خلينا نقول نوع باقي من التبليط. باقي تبليط الارصفه هاي من قبل الاحتلال؟ حتى البنايات مالتها شلون كانت ترتيب قبل. كلها على ديكور وديزاين واحد. اقول لك هاي شنو هاي هنا؟ هاي يعني قصف؟ هذه كانت فلوجه امريكان؟ ثانية اي مال امريكان. هاي كانت الصباغين، هاي هنا كانوا موجودين. هاي البناية مال الصباغين. بس يعني كانت منطقة مرتبة، يعني اكو فد. شوف هذا باقي جزء من الارصفة مالتها القديمة اللي باقي. هاي من قبل الاحتلال. قبل الاحتلال. هذا حتى هذا التبليط، حتى هذا التبليط. اشتغلوا مدن صناعية 2 نموذجية، بالفلوجة وحدة وبالنجف وحدة. هاي اشتغلوها يعني قديما قبل الاحتلال. بس والله بالثمانينات يعني فعلا نموذجية. زين هسه ما لقوا حل لهذا، يعني شنو البديل؟ الحل ماكو الا انه يتكلمون انه راح ممكن اخلاءها للصناعة الجديدة تتحول الى مجمع سكني. وين صارت الصناعة الجديدة؟ خارج الفلوجة. خارج الفلوجة. اي شنو برايك هذا الحل افضل؟ لا بالعكس، هذا الحل اسوء. اولا الناس اللي عامله بهاي المكان اللي هم كلهم ايادي يعني عامله بسيطه، اي خروجهم خارج الفلوجه يكلفهم يعني اجور الذهاب والرجوع. فعلا صحيح. اما هنا داخل الفلوجه فممكن يذهب قريب ويرجع بالدراجات الهوائيه ودراجات ناريه. اي زين. يعني الافضل خلينا نقول للناس الارتب للناس اعاده تاهيلها من جديد، انه هي هاي المنطقه تكون رغم يعني مع انه هي 70% من املاكها عائده للدوله للبلديه. اي وهذا من واجب البلديه هذا متعمد يعني من الدوله. الله يصلح الحال ان شاء الله. شكرا شيخ بلال، تعبناك حبيبي. والنعم منك، الله يكرمك. هسه وين نتوجه؟ الجامع؟ هسه نتوجه للجامع نروح. يلا بسم الله. طبعا قلت لي شيخ بلال نتوجه للجامع الساعة 10:30 يا جامع. بس باعوا مو هذا الشيء. اي شوفوا الترتيب، يعني فعلا كانت نموذجية. أول مرة أسمع بها هاي المعلومة. أحياء صناعية 2 اللي هي بالفلوجة وبالنجف، نموذجية. شنو رأيكم بالجولة؟ استانستوا؟ هسه نروح نكمل باقي التور مالتنا
وبالنسبة للسيارة قلنا لكم تأجلت شغلتها. شباب اللي سامع فيها وما شايفها خلي يشوفها. هاي مكتبة الفلوجة، صايرة على شكل كتب، مكتبة جدا مرتبة، مكتبة العامة في قناة الفلوجة. شوفوا ما شاء الله. هسه هذا الشارع يمكن اسمه شارع 40، لازم اتأكد. زين ليش هذا 40 واللي من ذيك جهة 60؟ يعني معقولة 41 44 يعني ما اعتقد، والله ما اعرف. اللي يعرف يفيدنا يكتب لنا بالتعليقات شنو الآلية اللي يسمون بها منطقة الفلوجة. طبعا رحنا لمحل ساعات مال شيخ، مو مال شيخ بلال، مال اخ شيخ بلال، بس نسيت اصور انتهيت. وهسه احنا وين؟ سوق الفلوجة القديم. سوق الفلوجة القديم، وهاي اللي مسقف اول ثاني مو صحيح. هذا الاسواق يعني اللي كل يحكي بيها مال الفلوجة. من سنة تقعد تعرف؟ 1900 وش قال؟ 1950 هكذا تاريخ. ثاني أقدم جامع الفلوجة جامع الصديق. هاي المسقفات، مسقف أول، مسقف ثاني، هنا أهل الدشاديش معروفين، أهل خياطة، حلاقين، أشكال والوان. 1951 جامع الصديق. ثاني أقدم مسجد شو اسمه بالفلوجة. هذا سوق المخضر، أسواق شعبية، الناس كلها تجي تشتري من هنا. هاي تقريبا مثل باب الشرجي ببغداد، يعني متنبي. هاي يشوفون هاي أقمشة، يشوفون المخضر صفطتهن. هذني الأسواق بشكل عام. جولة لطيفة. زين هذا أقدم سوق بالفلوجة مو؟ هو هذا المنطقة حي كامل كله سوق الفلوجة. ممتاز، حي كامل بالسوق، يعني نفس بالضبط نفس بغداد، نفس متنبي وباب الشرجي كلها الشوارع كلها هاي المحلات كلها اسواق. اي هاي حتى اهل الزوالي كل شيء متكامل، علوات ما شاء الله تبارك الله. وراها بالنهاية منها كمحلات إنشائية موجودة بيه. بس حجي بداع. هاي واحد هناك، احنا ببغداد اذا نريد نروح تتعنى حجي ينشرع قلبك على ما توصل للسوق. هنا بنص المنطقة، يعني سهل الوصول، واكيد اسعار ايضا مناسبة. هذا مناسبة كل شيء. يلا هذا كاف شبعتوا. تشوفون هالاسواق ورا ما نكملها. هذا شنو اسمه؟ جسر القديم مال الفلوجة. جسر قديم مال الفلوجة. هذا بالاحداث وقع مو؟ لو بقى صامد. لا بقى ثابت. والله كفو. هذا يمكن الجسر اللي بعده يمكن وقع. اكو واحد واقع مو؟ ذاك انضرب، هذا هم انضرب، ضربوا مع عبارة واحدة ورجعوها. ممتاز. وهذا الكورنيش مال الفلوجة مو؟ هذا الكل يحكي بالكورنيش عمي. هذا الكورنيش. بسم الله شنو حجي دا استولي دا اقول له السياقه بالفلوجه يحتاج لها رجال الفلوجه. مو حي الله واحد يسوق، كل شيء واحد جاب لك فنانه، واحد طاف لك هيجي. هسه احنا راح افطار. هذا الجامع مصلي بيه الكبير، هذا ما اعرف اسمه. هذا الجامع العثماني بالفلوجه. هذا والله ولا اعرف بيه، على قولكم ولا اندل بيه. الفلوجه الكبير. هاك انت تقول لهم اقول لها ما اندل، تقول لي شنو ضيع. اقول لها ما اعرف. هذا جامع الفلوجة الكبير مو؟ هذا اقدم جامع، معناتها قبل الخمسينات، قبل 900. الدولة العثمانية يا ابو. بس هذا مجدد بعد ما انضرب. اكيد. اكيد. المصلى بعد قديم. ما شاء الله. اللي هو يم الكورنيش ويم جسر الفلوجة القديم على النهر. بداعة كورنيش الفلوجة الخاص بالعوائل. قدر الله ورجعنا المحل كارتير. وين مكانه بالضبط عنوانه؟ مجاور شاورما كريم. هاي شاورما كريم. وينها؟ داشم ريحتها. هيك هاي شاورما كريم. وهذا كارتير. المحل فخم بشكل، يعني هسه راح اخذ لكم نظرة عنه، بس خلينا ناخذ الجنطة. هيك لمحة سريعة. فخم ما شاء الله المحل. كنا عزلوا وسدوا وراحوا يتغدون. لا يفوتكم بعطور فخمة والله رهيبة. خاصة اكو واحد هناك عطر، هذا انصحكم تجون عليه. هذا اللي مصوره قدامكم بالنص، انصحكم تجون عليه رسمي.
زين ساعات سبح كل شيء اكو ما شاء الله تبارك الله. صار يم شاورما كريم زين، وهاي اللوجو مالتهم، ورجعنا عليه على مود نروح على ذيك السيارة. يلا شيخ بلال نروح لذيك السيارة ونروح شو اسمه، يلا يلا تمام. لوب الحجي سيارة عريقة. أنا أبارك خير وسلامة. عندنا شغلة أخيرة نقضيها بالفلوجة وراها نرجع لبغداد. الجو حار، ايش قدر 25 درجة الحرارة بعيد الحمد لله. شوية دراما. 25 درجة الحرارة جريمة والله. الشتاء بعد ما لحقت اشتري له ملابس شتوية، كل يومي اقول باكر. ودعنا الشتاء 25 جاي رمضان، بس انتظر رمضان يا حبيبي. هذا جامع شيخ مكي الكوبيسي من الداخل. هنا قبل اسبوعين تقريبا، قبل فترة يعني، صلى الشيخ رعد الكردي، اجى أمه بهذا المسجد ما شاء الله، يعني جدا مهتمين. شيخ بلال اللي شفناه بداية الفيديو هو خطيب هذا المسجد، ويعني ما شاء الله تبارك الله هم 10 صوت، هو واخوانه شيخ عمر والى اخره يعني من الاخوان، كلهم اشرفوا على بناء هذا المسجد وجمعوا تبرعات له وسعوا بشتى الطرق ما شاء الله الى ان بنوا هذا الجامع اللي يعتبر يعني ايقونه ما شاء الله. شوفوا التصميم، مهتمين بكل التفاصيل من صغيرها الى كبيرها. شوفوا المسند هنا، هسه ناخذ فرة جوا شنو برا اقصد. شوفكم التفاصيل من برا. طبعا شنو هذا الجامع تشوفون هذا اللي بصفنا، هسه ما تصوركم من برا. هذا مو بس جامع، هذا مدرسة وياه. خلينا نطلع برا ونشوفكم. مثل ما تشوفون هاي الحديقة مال المسجد، هنا يفترض انه تصير المنارة، بس بعد ما يعني ساهم معنا في بناء المنارة، بعدهم المنارة مكمليها. هاي الحدائق ما شاء الله تبارك الله، جلكم الله الصحيات، محلات الوضوء بعدها الصحيات. هاي مدرسة، تخيلين هاي مدرسة الطلاب العلوم الشرعية اللي يجون يدرسون بالمسجد، مقسمة بها غرف، بها كل جميع الاحتياجات، يسوون بها يعني دورات تلاوة، دورات علوم شرعية إلى آخره. يعني بس شوفوا التصميم من برا ما شاء الله تبارك الله، المكان يحكي يعني تفاصيل. لو كل المساجد يهتمون بهاي الأسلوب بهاي الطريقة كان يعني ينطوا انطباع جيد عن المساجد بالعراق. وخير ما نختم به رحلتنا في مدينة الفلوجة تلاوة من الشيخ القارئ رعد الكردي في مسجد الشيخ مكي الكوبيسي رحمه الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.